Est-ce que الغشاء البكارة ديما يتمس كي نجبدوا البويضات؟ لا، على خاطر عندنا تكنيك اخرى اللي هو نتعداو من الشكارة البوله باش نجموا البويضات وكل شيء، وزاد نجموا نتعداو من المهبل ما غير ما تتمس العذريه. اما بس غشاء البكاره. غشاء، سامحني، انا بيدي يعني دخلت بعض. غشاء البكارة نجموا نتعداو من المهبل ما غير ما تتمس غشاء البكاره. D'ailleurs ديما نقولوا للمرضى راهو العذريه c'est في المخ، ماهيش حاجة anatomique. Et d'ailleurs فما برشا نساء اللي تجم العذريه نتاعهم تتمس خاطر عملوا رياضه، عملوا حاجات ما غير ما كانوا عملوا علاقات جنسيه، وفما برشا نساء اللي يجم يكونوا عملوا علاقات جنسية ما غير ما تمش غشاء البكاره. Donc c'est deux concepts différents. عذريه c'est في المخ et le vécu. مسان الغشاء البكارة مش ديما يتمس كي نجبدوا البويضات نجموا نجمدوهم.